من الهند، وهو القارئ الثالث معنا في هذه الحلقة، إنعام الرحمن مؤمن. مرحبا، حياك الله، تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. إنعام الرحمن مؤمن من الهند. بارك الله فيك على هذه التلاوة، نفع الله بك. شيخ محمود العكاوي، ملاحظاتك. ما شاء الله، الشيخ إنعام أنعم الله عليه بأداء حسن وصوت طيب فتح الله له. هناك بعض الصفات تفهم العربية، هناك بعض الصفات تحتاج إلى توضيح أكثر، وهي حروف الصفير، الصاد والزاي والسين. أغلب ما قرأت هنا عندك حرف السين ضعيف، لم يكن واضحا. باسم يستمعون فليس السماوات، فانتبه إلى حروف الصفير، هذا أمر مهم جدا. عندنا كذلك الغنة إن جاورها حرف مفخم، وفخم الغنة إن تلاها حروف الاستعلاء لا سواها. أنصتوا لم تكن الغنة بمقدار الحرف المطبق، كذلك شيء قدير كذلك لم يكن هناك التفخيم واضح، علما أن أنصتوا غنتها أقوى من غنة شيء قدير بحكم تفاوت الصفات عندها. عندك المد، يا قومنا أجيبوا فمددت كثيرا، أولئك كذلك مددت كثيرا، باقي المدود كانت متساوية. بمعجز في الأرض، هنا لم يكن مخرج الفاء صحيحا عندك، تركت الشفتين هكذا في الهواء ولم تقل بمعجز فيه، قلت بمعجز فيه، لم ترتكز الشفة السفلى على أصول الثنايا العليا. هذا لابد من التحسينات، هذه تحسينات، لأن تجيه التحسين ودقة في الأداء، فأداؤك طيب. بارك الله فيك. بارك الله فيك شيخ محمود. إلى دكتور محمد أمين مشالي في الأداء الصوتي، ملاحظاتك. ما شاء الله أخ إمام الرحمن. كان أداء يعني أداء متوازن. صدقت. أولا صدقت. فيه مرونة. صدقت. ثانيا اللهم صل على سيدنا محمد. وذو خطة ونظام. ما شاء الله. ثالثا ما شاء الله. أجمل الشيخ. يعني أعجبني انتقالاته، كيف ما شاء الله هو ينتقل من مقام إلى مقام آخر بطبقة القرار، ثم يأتي بالوسط وبالجواب، ثم ينتقل إلى مقام آخر من طبقة القرار أيضا. ما شاء الله. ما شاء الله، نظام قوي بديع ما شاء الله. عندما يعتمد القارئ على نظام وخطة كان حقه الفوز، النجاح دائما، هذا مهم للغاية. وأعجبني أيضا اعتباره بالمناسبة بين المقامات في الانتقالات، مهم للغاية. يعني عندما نظرنا إلى المقامات التي مر بها نلاحظ العلاقة الوثيقة القوية بين المقامات ما شاء الله. لكن هناك وقعت أشياء بسيطة، منها تم النشاز، تم الخروج عن الطبقة في قوله وآمنوا به، لكن بشكل إجمالي كان جميلا للغاية
مع العلم بأن الاستهلال لم يتم بشكل جيد، كان جميلا بدرجة ما. بارك الله فيك. نعم. نبدأ التقييم. تقييم تلاوة القارئ إنعام الرحمن مؤمن من الهند، لجنة أحكام التجويد ولجنة الأداء الصوتي. دكتور محمد أمين، نبدأ تقييم. أستاذ عاصم، شيخ بهلول، نحن في الانتظار. لجنة الأداء الصوتي، على بركة الله. أي باقي دكتور محمد أمين. إذا تم تقييم القارئ إنعام الرحمن مؤمن من الهند، بارك الله فيك، موفق. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، عدنا إليكم من بعد هذا الفاصل مع جائزة كتارة لتلاوة القرآن في دورتها السادسة. هنا المحطة الأخيرة لنتعرف من القراء سيتأهل للمرحلة القادمة. في هذه الحلقة شاركنا من مصر والمغرب والهند والعراق وباكستان. من مصر أحمد مشحوت عبد الشافي، من المغرب إلياس كروم، ومن الهند إنعام الرحمن مؤمن، والعراق أحمد جمال المنصراوي، ومن باكستان عبد الله أنور. من منهم سيتأهل للمرحلة القادمة؟ حصل المركز الأول على درجة 97.4. القارئ أحمد جمال المنصراوي من العراق. مبارك يا أحمد، مبارك يا أحمد، مبارك. في المركز الثاني عبد الله أنور، المركز الثالث إنعام الرحمن مؤمن، أحمد مشحوت في المركز الرابع، وإلياس كروم في المركز الخامس. شكرا لكم مشاهدينا الكرام، شكرا لأعضاء لجنة التحكيم، وشكرا بلجنتها أحكام تجويد ولجنة الأداء الصوتي. ونذكر أن هناك مقعدا احتياطيا يحق للجنة اختيار حسب الدرجات. مشاهدينا الكرام، نلتقيكم بإذن الله في حلقة قادمة. كونوا مع القرآن. السلام عليكم ورحمة الله.